عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين: رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. متفق عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شيطان خطأ، الشيطان الطاء عليها فتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها. نركز على الشين والشدة اللي عليها، والشين هو حرف التفشي. والشمس وضحاها. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والقمر إذا تلاها. الهمزة. والقمر إذا تلاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والنهار إذا جلاها. نفس الشيء الهمزة. والنهار إذا جلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها. لا تقلقل الغين، يغشاها غلط. والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها فجورها وتقواها. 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 قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها. كذبت ثمود بطغواها. إذ انبعث أشقاها. إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها. فكذبوه فعقروها. فكذبوه فعقروها. فكذبوه فعقروها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
مع بعض. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولا يخاف عقباها. ولا يخاف عقباها. ولا يخاف عقباها. ولا يخاف عقباها. أحسنتم. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة الشمس، والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. من الأخطاء الشائعة في هذه السورة كذبت ثمود. في ناس تقول كذبت ثمود، كذبت ثمود فتحط فيها إدغام، هي لا، كذبت ثمود، كذبت ثمود بطغواها، بطغواها. لا تقول بطغواها، لا، بطغواها، بطغواها. إذ انبعث، إذ انبعث. أشقاها، أشقاها غلط، قل أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله، لا تقول ناقة، ناقة لا، ناقة الله وسقياها بالقلقلة، وسقياها، وسقي لا، وسقياها، وسقياها هي فيها قلقلة مو كسر. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم، فدمدم غلط، فدمدم بالإسكان، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. ولا يخاف بالتفخيم، ولا يخاف عقباها. القاف هنا عليها سكون أيضا، ما عليها ضم. عقو لا، عقباها، عقباها. شكرا على الحسن.